عراقي ستايل، عراقي ستايل. ناجح انت كذاب، سوالفك كلها عوجة، ما تنفي بمكانك كل يوم يبدل الموجة. اقعد واسكت احسن لك ولا تمشي ويا الروجة، يقولون روح احسن شوف لك زوجة. شلون ازوج؟ قول ان شاء الله خير، انت راح تلقيها، بس انت قول ان شاء الله خير. بس شوف لك شغلة عملة حتى يصير براسك خير، اهم شي لا تيأس وقول انت ان شاء الله خير، قول ان شاء الله خير. اذا تتزوج لازم تشوف لك اول بيت وغرفة نوم والسيارة مقدور عليها، والبيت شلون؟ قولوا لي شلون؟ اذا كنت الدولار وصل للمليون. عراقي ستايل، عراقي ستايل، عراقي ستايل، عراقي ستايل. بس مريدة، عراقي ستايل، بس مريدة. حياتنا احنا الشباب ترى صارت كلها ضوجة، نوم اكثر اليوم وناكل نص دجاجة، ما تقدر تطلع من البيت ترى برا قابل عجة، واذا تريد روح شوف العجة. قول ان شاء الله خير، هسه الامور ترجع وتصير احسن ان شاء الله خير، ونقوم احنا نسحب كهرباء 20 امبير، والحياة ترجع احسن واحسن ان شاء الله خير، قول ان شاء الله خير. حياتي كلها انا مقضيها على الفيسبوك والتلفزيون، شغل المولد وافتح الجيزر واجيب صابون، اجيب صابون، بس دير بالك ترى تنعلس مليون. ها شنو طفت الكهرباء؟ عراقي ستايل، عراقي ستايل، عراقي ستايل، هلا هلا هلا، عراقي ستايل. بس مريدة، عراقي ستايل، بس مريدة، هلا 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 هلا. وين النوم؟ عراقي ماكو نوم، baby baby ماكو نوم، baby ماكو نوم. وين النوم؟ عراقي ماكو نوم، baby baby ماكو نوم، baby ماكو نوم. What I'm saying؟ عراقي ستايل، بس مريدة.